وعشركم. شحال هادي اخي رضوان ما هضرت معاك؟ شحال هادي من شهر 8. مرحبا خويا، مرحبا بك اخي. يا اخي بالنسبة للصورات اللي حاط اشاحطينها خويا هادوك. وعادي زعما في الجزائر كياكلوا رمضان عادي. وعادي عندهم واو. هادو راه كيمثلوا البلاد، كيمثلوا المنتخب، كيمثلوا الامه. اييه وما دابا غادي يطيحوها بان السخانه الصهد ولاعبين في افريقيا ولعبوهم مع الجوج. وعلى دابا اللي كيلعبوا، على اللي كيلعبوا في السعودية تيفطروا؟ لا. كيلعبوا في الخليج كيفطروا؟ لا. كيلعبوا في موريتانيا كيفطروا؟ لا. لعب وحدهم اللي يفطروا. لا، حيت هما باغيين، عرفتي علاش؟ حيت هما باغيين يربحوا، فهمتي؟ يعني خصهم يربحوا باي وجه كان، خصهم ياكلوا رمضان يمشيو معرقينها وهما على سفر. شوف دابا ما يقول لك على سفر، على سفر شحال من منين يكون راكب في ناقة. متفق معاك. هو ماشي في الطيارة ويقول لك على سفر. دابا هادو وقت رمضان وكيجيو يهضروا مع اللي صايمين رمضان وما غيديروش غير السنة المؤكدة. وكيهضروا علينا حنا اللي ما غاديش نعيدوا. وهادو دابا اللي قال لك واكلين ما كياكلوش رمضان، واش الجامع ما تيعمروش؟ ايا شتو مسجد الجزائر الكبير ما تيعمرش. كنشوف اصاحبي عيب انه مسجد عيب المسلمين ما يعمرش. لا ولكن يا الله حبيبي تبارك الله عليك، امسية سعيدة، الله يحفظك ومبروك عواشركم، تبارك الله عليكم. يلا السلام عليكم مولاي، الله يكثر خيرك. الله يحفظك خويا. اذا اخواني الكرام رايكم في الصورة، شوية ديال الدعم الخوت، تحركوا يديكم شوية، شوية ديال ال partage، شوية ديال التكباس، الله يرضي عليكم.